الخياطة، ومعنا الخياطة دايا style، تتفضل معنا دايا، راهي منورتنا بلبسه ما شاء الله. ما شاء الله. ما عندنا ما نقولوا، ما شاء الله. دايا، صحة فطورك، مرحبا بك معنا. الله يسلمك، وانتم تاني صحة فطوركم وصحة رمضانكم. يسلمك، مرحبا بك معنا دايا. يسلمك يسلمك. Alors حليمه، مشاهدينا الكرام اللي ما على بالكمش، دايا c'est la styliste de لاميا بطوش، هي اللي راهي تلبسها bien sûr. شرف ليا. يسلمك. كيما راكم تشوفوا les tenues تاوعي اللي راني نلبسهم في قعدة العائله، la plupart تاع les tenues c'est دايا style هي اللي تلبسني، والله يعطيك الصحه، vraiment عندها des trucs ما شاء الله، la finition، الخدمة على حسابك انت. ميرسي، الله يحفظك، الله. merci beaucoup ma chérie encore une fois et ça m'a fait un grand plaisir اللي راكي معنا هنا ولبيتي الدعوة تاعنا وجيتينا هنا اليوم معنا. و elle est jeune ثاني. واه، صغيره. justement حنا d'habitude نشوفوا الخياطات كاع كبارات. justement غادي نسالها. صغيرة صغيره. محمد، غير انتو التليفون تاعها، من بعد غادي نسالك كاع وغادي تليفون. مرحبا. صافي، كي نكملوا نعطوكم les contacts ان شاء الله، بربي ان شاء الله. تفضلي حليمه. دايا، انت صغيرة بزاف على الخياطه، على حسب ما نشوف ورثتيها عائلة من عند؟ ايه، مورثه هذه عندنا في العائلة هذه. ma mère كانت خياطة couturière، oui. في التقليدي ولا؟ في التقليدي، هي كانت متخصصة beaucoup plus في البلوزه. ما شاء الله. الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك. الله يبارك. mais انا بغيت نزيد نطورها. oui. رديتيها moderne. رجعتها moderne. الله يبارك، يعطيك الصحه. même اللي راكي لابستها ثاني حليمه، قفطان هذا. هذا c'est un ça، شوفي راهي عطيته واحد اللمسة حلوه، راهي عطيته une robe de soirée en même temps. caftan. caftan. يعطيك الصحه. حاجة moderne. فيه le travail ف le dos. ف le dos. ف le dos. voilà، ومنا منا يبان robe de soirée. une robe de soirée. يعطيك الصحه. الله يسلمك. j'aime beaucoup la tenue تاع le petit caraco avec la jupe en tulle. en tulle، oui. oui، ما شاء الله، ما شاء الله. يعطيك الصحة، ما شاء الله. يعطيك الصحة. راكي قال لك القالب يغلب. ربي يخليك، طول عمرك، ربي يخليك. دايا جبت معاها تاني لبسات جدد، رانا نشوفوا les caftans، شفنا. كراكو. كراكو. كراكو، تشكيله مصغره. تشكيله مصغرة بصح شابه بزاف. يتفضلوا معنا العارضات نشوفوا قش دايا style، دايا style، دايا اللي بغى يتصل بيك، دايا عندك فيسبوك، عندك انستغرام؟ انستغرام، فيسبوك. ما شاء الله. هضري لنا على هذه اللبسه دايا، elle est très هذا كراكو avec une jupe ب la dentelle. Ça aussi c'est une jupe؟ oui، jupe. Ça c'est du brocart؟ Non، هذا satin de France. Satin de France. Satin de France perlé. نخدموا des pièces uniques، ça veut dire modèle ما نعاودوهش، هذا باش متميزة دار الازياء تاعنا. صحيح. ما شاء الله. هذا باش متميزه. une pièce. une pièce. une pièce، واه. برافو. واه. bravo، oui. Parce que بغيت نقول باللي les tenues اللي تخدمهم حاجة واحدة برك، غير كيما نقولوا حبه واحده، تخدم ما تخدمش عند يعطيك الصحه، ما تصيبيش وحده لابستها ولا وحده برك. Deuxième tenue. Un petit caftan هذا. ده كراكو. كراكو. كراكو هذا بسروال مدور. السروال المدور. مدور. اه d'accord. السروال المدور. هاد le tissu تاع السروال دايا نسيت كيسموه. موسلين. موسلين، بصح راني نشوف فيها. فيها mousseline sérum. فيها هذوك les traits، يعطيك الصحه، الله يبارك، bien sûr. C'est la mousseline. ما شاء الله عليك. ما شاء الله، الله يبارك، parce que انا نشوفوا فيها هذوك les traits. هذوك يسموهم le sérum. Le d'accord، les traits تاع السيروم، الله يبارك. دايا، تخدمي البلوزة ولا غير les caftans؟ Si، نخدموا البلوزه، وهرانيات باش معروفين. بالبلوزه. بالبلوزه style تاع امك، راكي تخدمي moderne وما كاش تخدمي البلوزه. لا لا لا، toujours قاعدين في البلوزه. هذه منصوريه. هذه منصوريه. C'est beau، même la couleur. La couleur même. هذه même تنجم تقلع الفوقاني تلبس التحتاني comme caftan. C'est un caftan de deux pièces. Deux pièces. Voilà. Un caftan. Et ça, c'est satin duchesse ولا satin soie؟ Satin soie. ساتان. تحتيه. ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك. ان شاء الله، ان شاء الله. ما شاء الله يبارك. يعطيك الصحة دايا. ما شاء الله. متعتينا بهاد les tenues. ما شاء الله. كيما انت شويبه و les tenues تاعك كامل شابين. عندك لمسات vraiment. يعطيك الصحة والله العظيم. الى الله يسلمك. دايا اللي يبغي يجي عندك الخيط، انستغرام، فيسبوك. اعطينا انستغرام، قولي لنا. دايا ستيل كوتور. d'accord. دايا ستيل كوتور. دايا ستيل كوتور. انستغرام. انستغرام ولا فيسبوك. دايا قعدي كيما راكي تسحري معنا شوية ترفيه، روحوا مع واري، وجد روحك واري. وغير نساء عندك، رجال ما كانش؟ لا. لا، غير. ما احنا ما ندوش دايا. غير نساء. احنا ثاني ماذا بينا. معليش، mais تلبس مرتك تزيدي جابوك. ان شاء الله، ان شاء الله دايا تقعد toujours داويه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. يسلمك علينا وعليكم. امين يا ربي. انا نحب البلوزة الوهرانيه، نحبها بزاف. مدام نقول لها غير حبوك حب بلوزة temps en temps. البلوزة والبلوزه. Ça c'est dans le sang. c'est beau. Ça c'est dans le sang. ورثوها من C'est la femme au sens propre du mot, valeur absolue, hein, la féminité. ما تقدرش العروسة تخرج بلا بلوزه. حكيتها كيما حكيتها. impossible، هذه ما كايناش. ما كاينش. هي الاساس الزهاج. obligatoire. c'est-à-dire نقول في الدار des fois. même في الدار المراة تدور قدام. ديري معنا شوية دايا، غادي نجيو نوحم ان شاء الله. ما كاينش مشكل، مرحبا. ديري معنا شويه. هادو غادي يقول لنا عندك العرف، حنا بلا ندخلوا انستغرام. مرحبا. شو direct 100 وبغتا. انا نوريكم ونديكم، y a pas. بالمناسبة بغيت نشكر la maman. وعندها خدمة رقيه نظيفه. très fine. عندها une finition. la finition، وانا تعجبني. انا معروفة ب la finition. la finition، la finition. ما شاء الله عليك. exactement. bien sûr. الفن ماشي غير في الفن، الفن في الطبخ، في الخياطه، في كلش الفن. في كلش. parce que الفن c'est quoi؟ حاجة كي تبغيها تفنن فيها. فيها حقا. راك فاهم؟ كي تبغي حاجة تفنن فيها، سواء الانسان الناجح كي يفنن في حاجة اللي يبغيها، هذه هي. يبدع فيها. تنجح اختي، parce que تفنن، يجوها افكار، يجوها، donc تبدع. la robe elle est très jolie. شوفي، عطاتها واحد اللمسه. لمسه، حاجة كاع واحدة اخرى. حاجة كاع واحدة اخرى، un caftan، un petit caftan رداتها une robe de soirée، mais le derrière c'est un caftan. معليش نشوفوا، تنوضي باش نشوفوا حنا le derrière، ديري un petit tour هكا نشوفوا. le dos. نشوفوا le dos. voilà، regardez بالعقيقات. هذه وهرانيه حاجه. oui. متغنيين اغنية على حسب وهران. ما شاء الله، الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك. الله يبارك، الله يبارك. الله يبارك، خمسة وخموس. بالمناسبة بغيت نحيي la maman تاع دايا، نقولها طاطا ربي يطول في عمرك، و نحيوها بزاف parce que هي déjà اللي عطاتهم الحرفه. يعطيك الصحه، هي اللي عطاتهم الحرفه. صح. exactement، واه، نحيوها بالمناسبة ونقولها صحة فطورك وصحة رمضانك، وربي يخليكم، ربي يخليها لكم ان شاء الله يا ربي. يسلمك. دايا دايا، profitez على من تسلمي هذا رمضان، les dédicaces تاعك. dédicaces على من راكي. نسلمك كما قلتي على الوالده، هي الاولى. ربي يخليها لك. نشكرها بزاف، فضلها اللي وصلت لهذا الشيء اللي راني فيه. الحمد لله. beaucoup plus mes sœurs، bras droit تاعي. الله يبارك. وكنت على ليلي الصغيره. جيجي، ايما، نحيوهم بالمناسبة bien sûr. ربي يخليهم. ربي يخليهم لك ويطول في عمرك، وشكرا اللي جيتي معنا وراكي معنا اليوم. نورتينا. شرف لينا كبير. وشهرتينا لاميا. ربي يخليك، يطور عمرك بوجودكم الحاجه. شوفي كي راهي منوره. ربي يخليك. بوجودكم. والله الا بوجودكم الحاجه، ربي يخليك، طول عمرك. يسلمك. دايا راكي معنا، راكي معايا داير، قعدي معنا. هواري نوض رفهنا شويه، متعنا، نبدلوا شوية واري متعنا خويا. من الخياطة نروحوا للترفيه، نروحوا للغنى. الجديد. انتوما ما كاش جديد. تفضل معنا. بغينا نسمعوك ولا تجي خاوي. سمعنا، سمعنا الجديد تاعك. انا هذه الاغنية حبيت نهديها، كاين شي عرايس مساكين رانا في عامين كما يقول لك هما معربنينا ويقارعونا مساكين ويتحضروا على راسهم. واه واه، بزاف. يقارعوا مساكين. الله غالب، واه. نهدوا لهم هذه الاغاني مساكين، نقول لهم ان شاء الله معليش الصبر. معليش. وربي يحب الصبر ونفرحوا كاع وتولي بلادنا كما كانت، وربي بعد علينا هذا الوباء. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. تفضل معنا سي هو. تفضل سي. قعدة العائلة. وجاو جاو الأرسال يا مولاي السلطان، ولالا العروسة ولالا الأميرة. قعدة العائلة. يعطيك الصحة هواري متحتنا بهذه الأغنية. Oui. زهيتنا. زهيتنا. صحتكم، هذه مهديه كاع العرايس اللي يقارعوا مساكين واللي تزوجوا داروا العراس في ديارهم مساكين، نقول لهم كلشي مبارك عليكم، وان شاء الله مازال تولي ايامنا وتولي بلادنا كما كانت. ان شاء الله معكم ان شاء الله. ان شاء الله يعطيك الصحة. Alors هواري، على من تسلم خويا هذا سيدنا رمضان؟ Bien sûr، الاولى عليكم، على الشعب الجزائري، الامة العربية كاع، والام تاعي اللي ما نساها ما تروح من بالي. ربي يحفظها. وكل امهاتنا، حتى ما انايا ربي يخليها لنا، كل امهات الجزائر. الله يشافيها من هذا المنبر، راهي مريضه. ربي يشافيها. الزوجه، الاولاد، العائلة كاع تاعي، la famille سي علي بوري، نسابي، جوارين، كاع اللي يعرفونا من البعيد ولا من قريب، نقول لهم صحة رمضانكم، وان شاء الله اللي عنده مريض ربي يشافيه. امين. واللي مات الله يرحمه، وان شاء الله يحفظنا للبلاد، وان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. امين يا ربي. ربي يخليك هواري، شكرا، الله يحفظك. سي حمي، قبل غادي دير dédicace تاعك وما نطلقوكش كيما هكا، تنوض تغني لنا، تعطينا جديد تاعك، تعطينا حاجة جديدة ان شاء الله. على من تسلم حمي؟ ونسلم عليكم. ربي يخليك. وانا فرحان بزاف اليوم، vraiment سعيد بزاف بلقائكم. نسلم على الوالده. ربي يخليها. ربي يخليها. ربي يخليها لنا ويشافيها ويشافي جميع المرضى. امين يا ربي. نسلم على الزوجة الكريمه. ربي يخليها. على بناتي، عندي احلام ونفيسه، ان شاء الله طوال الاعمار والدراسة ان شاء الله، ربي يوفق كل وليدات المسلمين. ان شاء الله يا ربي، الله يفرحك بهم. خوتي اللي عندي في الخارج، في كندا عندي محي الدين، اختي نوريه في فرنسا، خويا مختار كذلك. وهذه هي، نسلم على كل الامة الاسلامية. الجزائرية اللي في كل الجالية الجزائرية حقا. Voilà، نسلموا عليهم مساكين ونقول لهم رمضان كريم عليكم. رمضان كريم ان شاء الله، نتمنى ان شاء الله الصحة والعافية لكل الشعب الجزائري. امين يا ربي، ان شاء الله. وبلادنا دائما عالية ان شاء الله. وزاهره ان شاء الله. زيد. امين امين امين. نتمناو ان شاء الله الازدهار والرقي والحمد لله، ونقدروا نزيد نزيد ونزيد ان شاء الله. اذا احبتي الكرام، جمهوري الكريم، وصلنا لختام الحصة تاعكم المحبوبه، لمه العائله. نتلاقوا غدوه ان شاء الله في نفس الموعد، لكن ما تزابوش، قعدوا معنا نسمعوا الاغنية تاع حمي. تفضل معنا حمي. شكرا، شكرا، شكرا. قعدة العائلة. لما نسلم على مدينة وهران وشبان الشعان، مرحبا بشيوخ زمان، وهران الباهية، وهران الباهية، وهران الباهية، ليلي ونهارك الزاهية، الباهية، وهران الباهية، وهران الباهية، ليلي ونهارك الزاهية. الله عليكم. درسلك يا زهو صاري زور إمام الهواري، تعزم على بكري وأصدر la rue Jardin، وهران الباهية، لسان عالية، مضرومة الغالية، ليلي ونهارك الزاهية، وهران الباهية، وهران الباهية، وهران الباهية، ليلي ونهارك الزاهية. عسكر بزاف بزاف. مصدر ملاريت سكان هم ماشية بالنيشان، سلم على الناس الحمري يضيفوك يديروا لك الشان. وهران الباهية، تلمسان عالية، الجزائر غالية، ونهارك الزاهية. وهران الباهية.